وهذه بتاخذ منها فيشي. الفيشات، تحطهم في البلاصة هذه. خديت الزرقاء هذه، تو باش نكمل هذايا، هاي معبسه دبسه. ايه شك فيها. هذه شوفها كيف. أنا خايف منها من غلط. لكن الالوان هم نفسهم. إيه، normalement هنا كل couleur واحدة، كل اي. هم فيهم بزايد الاصفر هنا. شفتوا هنا الاصفر هم اللي يخوفوا. الصفر بزايد اما شفت. اما هم كلهم في بلاصة واحدة، ما يخوفوش، ريتهم كلهم في فيشه واحدة normalement. الجويدين كلهم في فيشه واحدة والخشان في فيشه واحدة، معناتها ما يخوفوا، ما ينجموش يتخلطوا. حتى هنا كي تلقى الجويد والخشين هنا، هي هذه نتاعها، هي هذه نتاعها، هي هذه هي ماشية لل هذيك نتاع الكار داخل الكرام. نتاع الزرق. دم هذايا هيك صحيح. خليها مزيان. ليه وين؟